أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذا أنتم بالعدوة الدنيا هم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكمهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا فاذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله والرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعم على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعد لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح له وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 100 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. ألا أن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبون 2000 بإذنه والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى يدخلون في الأرض وتريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب أليم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في يدك من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولاية من شيء حتى يهاجروا وإن استنصركم في الدين فعليكم النصر إلا عليكم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا هاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم الحق لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد هاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم أولي الحرام بعضهم أولى ببعض في كتاب إن الله بكل شيء عليم. سورة توبة مدنية براءة من الله ورسوله إلى الذين آتوا من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجزين وأن الله موصل الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تؤمنوا فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزين الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين آتوا من المشركين ثم لم يقضهم شيئا ولم يظاهروا عليكم هذا فاتم إليهم عادهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتم وخذوهم واحصرهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيل إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدوا عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يركبوا فيكم إلا ولا ذمة يريدون بها وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بهذا ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة أولئك هم المتقون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ومن يفصل الآيات لكم يعلمون وإن نكثوا أيمانكم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا إيمان لهم يهتدون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج رسوله وهم بدأكم أول مرة تخشونهم فالله أحق أن تخشوا إن كنتم مؤمنين قاتلهم يعذبهم الله بيدهم ويخزيهم ويستركم عليهم ويشفي صدوركم من المؤمنين وإذ بغيت قولهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم أم حسبتم تولوا ما يعلم الله جاهدتم منكم ولم يتخذوا من الله ورسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبط أعمالهم في الدنيا وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاجة ومعارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم ومقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباءكم وأبناءكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتم وتجار تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يحب الفاسقين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرة فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروا وعذب الذين كفروا ولذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من شاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عائلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزاء عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن ذلك قولهم بأفواههم يداهون قول الذين كفروا من قبل قال اللهم إنا يفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم وأربابهم من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم النور ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلهم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلون عاما ويحرمون عاما ليطيعوا ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروا شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروا فقد نصره الله إذا خرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ ما في الغار يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيدنا بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفها وكلمة الله هي الأولى والله واسع حكيم انفروا خفافا وتقالوا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعد عليهم شقا وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسكم والله يعلم إنهم لكاذبون عفى الله عن كل ما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستعطي كل الذين يؤمن بالله واليوم الآخر أن يجد بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبتهم وقيل له خذوهم مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادكم إلا خبالا ولا عودوا بحلالكم يبنونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لكم الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول زن لي ولا تفتني على في الفتنة سقطوا وإن جهنم لهم إذا بالكافرين وإن تصيبك حسنة تسوم وإن تصيبك مصيبة يقول قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فارغون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إذا الحسنين ونحن نتربص أن يصيبنا بعذابنا وبيدنا فتربصوا إنما كنتم متربصين قل أنفقوا كتابا وكره لن يتقبل منكم فإنكم كنتم فاسقين وما منع أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرته ولا يأتون الصلاة إلا هم كسالى ولا يمكن إلا هم كارهون ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لم يكن وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ ومغارات أو مدخلا لا ولا إليهم جن ومنهم من يلمزك في الصدقة فإن أتوا منها وردوا وإن لم يؤتوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم ردوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتون من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الركاب والغابرين في سبيل الله وابن السبيل فريدة من الله والله عليم حكيم ومنهم الذين يؤذون نبينا ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله وإن يردوه كل مؤمن ألم يعلم أن الله أنه من يحاد الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها ذلك الخزي العظيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة النبي بما في كل قل استهزئوا إن الله مخرج ما تنون ولئن سألتهم لا يقولون إنما كنا نخوض ونلعب قل بالله وآياته ورسوله إن كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة منكم بأنهم كانوا مجرمين المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم كالذين من قبل كانوا أشد منكم وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم كما استمتعتم بخلاقهم كما استمتع الذين من قبلهم بخلاقهم وقدم كالذين خادوا أولئك حبط أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم خاسرون ألم يأت نبأ الذين من قبلكم من وعد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسل بالبينات فما كانوا ليسلموا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرهم الله إن الله يهدي الحكيم وعد الله المنافقين والمؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها النار خلفها ومساكن طيبة في الجنات دار ورضوان من الله أكبر ذلك وفضل العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين وقل ظالمين وما هم جنة وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفر بعد الإسلام وهموا بما لم ينالوا وما لكم إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يكون خير لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما له في الأرض من ولي وناصر ومنهم من أعد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا معرضا فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقون بما أخلفوا الله ما وعدوا بما كانوا يكذبون ألم يعلم أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيب الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم والله عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر اللهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر اللهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله عليم بالفاسقين فرح المخلفون بما قدم خلاف رسوله وكرهوا أن يؤتوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لن تنفروا في الأرض قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليذوقوا قليلا وليذوقوا الجزاء ما كانوا يكسبون فإن رجع الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن ترجوا معي أبدا ولا تقاتلوا معي عدوا إنكم رديتم بالقعود أول مرة فخذوا مع الخائفين ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا هم فاسقون ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يؤذي بها في الدنيا وتزهق أنفسهم كافرون وإذا أنزلت سورة آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنوا والتأويل منهم وقالوا ذرنا معكم مع الردوا بأن يكونوا مع الخوف ويتوبوا على كل فهم لا يفقهون لكن الرسول والذين آمنوا ما جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم خير وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها النار خالدين فيها ذلك الفوز الذي وجعل المعذرون من أعراب ليؤذن المقاتلين كذب الله ورسوله سيتوب الذين كفروا من عذاب أليم ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نسوا لله ورسوله ما على المحسنين من سوى الله غفرهم ولا على الذين إذا ما أتوك وإذا أحملهم قلت لا أجد ما أحمل ما لي تولوا وأعينهم تفيض من الدم حزنا ألا يجدوا ما ينفقون إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون صدق الله العظيم آمين.